واش الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. اجي شوفوا معايا الاخوان كيفاش كيزوروا الفلوس. ودابا الاخوان غادي نشوفوا الفيديو معايا. الاخوان، ما تنساش الاخوان، الا كنت جديد ما تنساش انه دير متابعه وخلي معاك شي like لهذا الفيديو، واللي كان ممكن خلي شي تعليق و partager. اول الاخوان الفيديو، شوفوا معايا. شوف شوف، ترى واحد الطريقة كيزوروا بها الفلوس. هاد الفلوس الاخوان ديال ليبيا على ما اظن. شوفوا معايا، شوف، راه فاش كنت انا كنسمع زعما كيزوروا الفلوس، ديما بالي كيمشي شي زعما شي ماكينة صغيرة كدير بحال داكشي ديال الفوتوكوبي، ولكن ماشي ديك الطريقه، وربما كاين بزاف ديال الطرق. اللي عارف يكتب في التعليق. شوفوا شي واحد هنا، واش كاين شي واحد هنا كيزور الفلوس نشدوه. شوف الاخوان الطريقة اللي كيدير، راه كلشي على ديك المادة. الصراحة واحد الطريقة اللي سهلة و زعما ما كما قلت لكم ماشي تحتاج شي ماكينة ولا شي حاجة، ولكن كلشي على ديك المادة، ما عرفت سميتها والطريقة. شوف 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 شوف، دابا تخيلوا معايا شحال اللي يقدر يزور في النهار. مثلا اللي خدام واحد 4 سوايع 5 سوايع هكا، راه ساعة ولا ساعتين يخرج لك 10,000 درهم. شوف شوف، واحد الطريقة راه بزاف، راه بقى تشوف تشوف ما غتفهم والو. اخوان ما تنساش انه تبارطاجي فيديو، خلي معاك شي like ضروري الاخوان الدعم ديالكم، وشكرا لكم بزاف الاخوان، شكرا اي واحد كيدعمنا. كما قلت لكم هاد ال page غتلقاو فيها ديما الاخبار، المهم اي حاجة كتروج كتلقاوها في هاد ال page ان شاء الله. شوف شوف شوف، راه ما يمكنش. انت سير ضرب تميره 12 ساعة. شوف عندكم تشوفوا ديك الزرقاء صحاب لكم واش 4000، راه ماشي المغرب هاد، راه كاينين في المغرب كيديروه. راه المهم الاخوان هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يعجبكم. ما تنساش انه تخلي like وشي تعليق زوين، وإلا كان ممكن انه partager معك هذا الفيديو. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.